السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة، من قناة اثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي تواصلوا معكم دائما بالجديد. جبنا لكم le salon XS خوتي، الغني عن التعريف في محل اثاث ثقة. ضربوا في المحل دوك نوصفوا لكم. بعد ما ضربتوا فيه المحا خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا حنايا. خاوتنا le salon XS يحتوي على 7 places كما راكم تلاحظوا. نبداو لكم بال une place تاعو. ال une place تاعو خاوتنا كما راكم تشوفوا les pieds تاعو في ال hêtre، مرفود على القاعة. القاعدة ديالو démontable كما راكم تلاحظوا. tissu تاعو Galaxy خاوتنا. خياطة تاعو كما راكم تلاحظوا فيها. design ديالو بزاف شباب. ونروحو القاعدة ديالو خاوتنا D 30. مانيش حاب الموت خاوتي. نروحو ال banquette 3 places ديالو كيما راكم تشوفوا. design تاعو هنا تحت خاوتنا مرفود على القاعة. les pieds ديالو في ال hêtre. ال accoudoirs تاعو خاوتنا كيما راكم تلاحظوا مقسوم على 3 places خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. القاعدة تاعو toujours D 30 و la carcasse تاعو en bois rouge. نروحو ل deux places تاعنا خاوتي. deux places تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا على شكل بزاف شباب. عندكم خايد هادوما صغار مكاسين ب la couleur marron ديالو تاع ال Galaxy كيما راكم تلاحظوا. tissu تاعو toujours imperméable خاوتنا. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الصالون. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، وبارطاجيو ال maximum هاد la vidéo خاوتي. السعر تاع le salon هذا 12 مليون و800 خاوتنا، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة، و les couleurs على حسب الذوق ديالكم.